من الأكلات اللي كلنا بنتفق على حبنا ليها بكل أشكالها وبكل طرق تحضيرها هي المكرونة أو الباستا. النهاردة هحضر معاكم واحدة من ألذ وأسهل أنواع المكرونة اللي مش هتاخد كمان في تحضيرها دقايق وهتكون جاهزة، يعني تنفع لما نكون مستعجلين أو مكسلين والجوع آخر الليل كمان. هحضر معاكم البينك صوص باستا أو مكرونة البينك صوص، وأول خطوة هنبدأ بيها هو إن احنا نسلق المكرونة. أنا هنا حطيت مية على النار بتغلي، ضفت لها معلقة كبيرة من الملح، وبعد كده نزلت بالمكرونة بتاعتي. استخدمت في الوصفة دي المكرونة القلم. أنا هنا هسوي المكرونة بتاعتي 3/4 سوا، مش عايزة المكرونة تكون واخدة سوا كامل. أول ما أحس إن خلاص المكرونة دخلت في السوا هاخد من مية سلق المكرونة كوباية وهخليها على جنب، هرجع لها بعد كده المكرونة بتاعتي خلاص استوت. هصفيها وهبدأ في تحضير صوص المكرونة، وهو عبارة عن معلقة من الزيت عليه معلقة من السمنة، ضفت عليهم كمان فلفل أحمر أنا فرماه مع 5 فصوص من الثوم. هقلبهم، وأول ما أحس إن ريحة الثوم وريحة الفلفل خلاص بدأت تطلع هضيف عليهم معلقتين من معجون الطماطم وهقلبهم كويس ياخدوا تقليبة كده. هكون محضرة عندي عصير من الطماطم، هنزل بعصير الطماطم على الصلصة وهقلبهم مع بعض، وهضيف عليهم كمان مكعب من مرقة الدجاج. وعندي التوابل بتاعتي عبارة عن معلقة ملح ومعلقة فلفل اسود وكمان معلقة من الزعتر، وكمان عندي فلفل حامي متقطع تقطيع رفيع ممكن نستبدله بفلفل رومي. هغطي على الصلصة واسيبها تتسبك. اول ما توصل التسبيكة هنزل عليها بنص كوباية من مية المكرونة اللي احنا كنا حاجزينها، وعندي كمان ورقتين من الريحان متقطعين او مفرومين ناعم. عندي كمان نص كوباية من الزيتون الأخضر متقطع قطع صغيرة، وكمان عندي نص كوباية من كريمة الطبخ، وممكن نستبدلها بنص كوباية من الحليب لو مش موجودة كريمة الطبخ. هقلبهم مع بعض، وكده أنا وصلت للون الصوص المطلوب، هو الصوص البينك وكمان القوام اللي أنا عايزاه. وآخر خطوة قبل ما ننزل بالمكرونة حطيت كمان يعني تقريبا نص كوباية من الجبنة الموتزاريلا أو أي نوع جبنة موجودة عندك. كده خلاص الصوص عندي بقى جاهز. هنزل عليه بالمكرونة المسلوقة، وبما أن المكرونة بتاعتي واخدة 3/4 سوا بس، فأنا هقلبها مع الصوص وههدي النار وهسيب المكرونة تاخد كده غلوة عشان تكمل سواها وفي نفس الوقت تاخد من طعم الصوص. طبعا شكلها تحفة زي ما احنا شايفين. هغرفها طبعا وهي سخنة، وهزينها بقدونس مفروم، وقدمت كمان معاها سمبوسة. وبكده بقى جاهز معايا ألذ وأشهى وأسهل طبق مكرونة، والطعم مفيش أجمل من كده. أتمنى تكون الوصفة عجبتكم. ما تنسوش لايك وشير للفيديو. أشوفكم في فيديو جديد. دمتم في رعاية الله وأمنه.